كان نقول لكم غير بصدر تاع الدجاج ولا les cuisses لا والو. جبت لكم واحد الطريقة في ال poulet farci بزاف سهلة وسريعه، وزيد رافقتها بهذا الطبق تاع الزيتون. الوصفة هذه سجلوها وخبوها لشهر رمضان، وكالعادة خبوها في عينيكم. تبعوا معايا الطريقه. نحتاجوا صدر تاع الدجاج يكون كبير، نص حبيبه تاع البصل، المعدنوس، ونضيفوا شوية تاع la chapelure ونص حبيبه تاع. بما انه رمضان راهو لك على الابواب، حبيت نستعمل خلطات توابل من عند la marque اللي. الحاجة الاولى، هاد التوابل طبيعية 100%، وهاد ال pack فيه جميع انواع التوابل، من توابل اللي عندهم تاع الشوربه، تاع البوراك، تاع الطاجين حلو، تاع اللحم، المهم variété كبيره. طالب ما عليكم غير تواصلوا مع الصفحة تاعهم. نستعمل تاع الدجاج وتاع الكفتة وزدت الفلفل الكحل والملح. la farce تاعي راهي لك واجده. هنا ال viande hachée شويه، شريت واحد 60 الف هكذاك، زدت له البصل والمعدنوس والثوم، ونزيدو هنايا هذايا تاع اللحم ونزيدو تاع الكفتة فانيك، بزاف ريحته شابه وبنين. هنا ما تسحقوش كاع ديروا راس الحانوت التوابل واحد اخرين، هذو يكفوا. هذو اللي راكم درتوهم c'est déjà خلطات. جبت papier film، حطيت الطبقة الاولى تاعي تاع الكفتة تاع الدجاج، ومعك ال viande hachée درت داخلو ال fromage، وخدمت بهذه الطريقة كيما نديرو ال poulet farci، ولكن هذه المرة بصدر الدجاج. هنا شوفوا نص ساعة يفور لكم، علاش قلت لكم طريقه سهلة وسريعه. في نفس الوقت جبت الزيت، حطيت هنايا البصل، زدت cuisse تاع دجاج برك للبنه، هذا ما كان يعني راه نص cuisse هذايا. هنايا درت تابل تاع الدجاج وزدت الفلفل الكحل، الزيتون، المعدنوس، قليت très très bien. هنا كيما راكم تشوفوا مرقت وزدت الملح، نسيتو مع الاخر. هنا الدجاج تاعي راهو ليك طايب، شوفوا حمرته في المقله، و la sauce تاعي درت لها la crème liquide بعد ما طابت الزيتون والدجاج، وزدت الفرomاج باش تجيني عقده وثقيله وبنينه. وصفتنا راهي لك واجده. سلام.